يا شباب، يا يابا، يا ابويا، انا اخوك، انا اخوك بابا، غير تلبس نعال يا حبيبي. بس تغطينا شمال. شوف، دقيقة، شوف شباب، هذه دخلت برجلك. شنو؟ دراجة ما تشتغل، ليش؟ ما ندري. نفتح سويتش يشتغل، ندوس بنزين ما تمشي. دراجة شغالة بس ندوس هذا مالها الجيج ما يصعد، لا واقفة بمكانها، ليش؟ ما ادري شنو نسوي، ما ادري. السلام عليكم، الله يساعدك، الله يساعدك، الله يساعدك. تعال تعال دنيمي، تعال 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 دنيمي. صلوات على محمد. هاي ذابه شباب، والله ذابه. من يم هاي الورد، يم الورد، يم السندانه. اي نعم، اي هاي. ها حبيبي، هاي شنو؟ ايش صارت ابوي؟ شنو السالفة بابا؟ كل انطب برجلك. نعلى على ابليسك، صدق والله. منو شايف الاسد شلون يقعد من النوم؟ ما حد شايفه مو؟ شوف الاسد من يقعد من النوم بس باب. اسد، وانا واحد من الناس ومتاكد 99% من اللي جاي يسمعونا هسه ما يقبلون انه اكو شخص غريب يباوع على عرضهم، لان ديننا وعاداتنا وتقاليدنا علمتنا انه ما نقبل اي شخص غريب يباوع على عرضنا، فلهذا السبب. السلام عليكم شباب.